الله يعطيكم العافية. هاي عنا غسالة اندست هيت بونت أريستون. شغلناها. هون بقى البرامج، هدول للرينكلار يعني الملون. هاي وحدة، هاي تنتهين. أول وحدة بياض طبعا للأبيض، الثانية للملون، الثالثة للغسيل الحساس، الرابع هي 30 درجة، هاي 30 دقيقة. هاي للغسيل الوسخ كتير بتطول، هاي وجبة كتير طويلة. وهذا للقطن كمان وجبة طويلة ل90 درجة. هذا للنوع من أنواع الصوف، هذا للقمصان، وهدول للفاحات وهيك شغلات. هذا للصوف بس. هاي على البارد يعني 30 درجة. هدول للغسيل اليدوي، 1 2 هدول للغسيل اليدوي. وهذا تنشيف ماكن، وهذا تنشيف عادي، وهذا التفريغ. هلا حطينا مثلا على الرينكلار، بدناش قد درجة الحرارة، ننتقل لهون. هاي السجاق، هاي 40 درجة، بدنا أعلى. هلا بتنزل لتحت 30 بارد، 40 أكثر من 40 ما بصير نحط الملون. إذا نرفع درجة الحرارة نحطها على البياض مثلا، بيعطيكم لل60، أكثر من 60 كمان ما بصير. في برنامج خاص لل90. هاي عدد دورات التنشيف، شقد 700 600 500 400. هاي بدون تنشيف. للحرامات الأفضل تنحط 400. للغسيل العادي 600، مشان نحافظ على بيليات على البيليات. هذا الزر لحدا يكبسه. هاي كأنه عم تقول له بعد ساعة، بعد 3 ساعات اشتغل، بعد 4 ساعات اشتغل، بعد 9 ساعات اشتغل. يعني اللي بكبس هذا الزر ما بتشتغل معه لبعد 9 ساعات. أنا إذا بدي أسرع البرنامج هذا، مثلا أنا شفت إنه البايازلر أو الرينكلر طويلات، بكبس هذا الزر تشعل الضوء. معناه شو؟ بيزيد بينقص الوقت. وما تبقى هدول يعني بيزيدوا الوقت كلياتهم. وهذا زر الباشلة بنكبسها كبسة وحدة بيمشي الحال. هلا حطينا على التنشيف مثلا كبسة وحدة، قفل الباب، عطونا إشارة قفل، اشتغلت. بدنا نوقفها توقيف مبدئي، كبسة وحدة. بدنا نطفيها، رأسا بفتح الباب، كبسة وحدة بقفل الباب وبتشتغل. الله يعطيكم العافية.